الشخير ليس مجرد إزعاج، أحياناً هو إنذار خطر. وإذا تساءلت عن أسبابه فالأطباء يربطون بداياته بارتخاء عضلات الحلق، لكنه قد يتطور إلى انقطاع النفس أثناء النوم، حيث ينسد مجرى الهواء ويتوقف التنفس لثوان. ومن خلف الشخير تتعدد الأسباب أيضاً، فالسمنة تلعب دوراً خفياً إذ تتراكم الدهون حول البلعوم فتضيق مجرى الهواء. أما انسداد الأنف فيدفع إلى التنفس من الفم فيفاقم المشكلة. ويرتبط تضخم اللوزتين واللحمية وتضخم قاعدة اللسان وتشوهات الفك بالشخير لتسببها في الانسدادات أثناء النوم. أما الكحول والمهدئات فيجمع الأطباء على أنها ترخي العضلات وتطلق الشخير بلا قيود.